والآن ننتقل لقضية علمية أخرى، وهي تصور القدامى عن الجنين وتخلقه. كان العلم والطب والفلسفة في زمن البعثة النبوية مرجعهم إلى أرسطو وأبوقراط وجيلن. يعني عندما تريد أن تظهر بصفة عالم يكفيك أن يكون مرجعك هؤلاء، أرسطو وجيلن وأبوقراط. في كتاب أرسطو حول ولادة الحيوانات يقول أرسطو أن المني ماء الرجل ينزل على دم حيض المرأة المتخزن في الرحم، فيقوم بتجميد هذا الدم، ثم بعدها يبدأ الجنين ينشأ من دم الحيض. هذه كانت نظرة الناس في ذاك الوقت لتكون الأجنة. طبعا اليوم هذا الكلام خرافة، نعلم يقينا أن دم الحيض يتوقف تماما فور حمل المرأة، ولا يخزن دم الحيض في الرحم. هذه كلها خرافات. أما جيلن أبو الطب في ذاك الوقت فكان يقول أن ماء المرأة يغذي مني الرجل، وبعد أن يتغذى مني الرجل من ماء المرأة هناك داخل ماء الرجل جنين قزم، جنين صغير جدا في مني الرجل. هذا الجنين يبدأ في التضخم مع الوقت. كان يتخيل جيلن أن الجنين يكون صغيرا جدا في مني الرجل، ثم يتغذى على ماء المرأة ويبدأ يكبر تدريجيا داخل الرحم. إذا كان هناك اتفاق علمي في ذاك العصر أن المرأة ليس لها أي دور في الإنجاب، وإنما مني الرجل يخثر دم الحيض عند أرسطو، وماء المرأة يغذي مني الرجل عند جيلن، ليبدأ ذاك الجنين القزم الموجود في مني الرجل في التضخم مع الوقت. إذا المرأة في الحالتين مجرد وعاء للجنين لا أكثر. فينزل القرآن الكريم في ذاك العصر وفي تلك الثقافة ليقوم بتصحيح هذه النظرة البدائية، ويخبرنا أن الجنين هو نطفة أمشاج، أي من نطفة الرجل ومن نطفة المرأة، وليس الرجل فقط. إنا خلقنا الإنسان من نطفة أمشاج. والنطفة الأمشاج بإجماع المفسرين عبر كل العصور هي خليط من الرجل والمرأة. فأمشاج أي أخلاط، جزء يستل من ماء الرجل ومن ذاك الخاص بالمرأة فيتكون منهما الجنين. قال ربنا سبحانه: ثم جعل نسله من سلالة من ماء مهين. يأتي الجنين من سلالة من ماء الرجل، ليس من كل الماء كما كان يتخيل أرسطو، وإنما جزء يسير جدا يستل من ماء الرجل، وهو المتعارف عليه مؤخرا بالحيوان المنوي. والحديث النبوي الصحيح يؤكد على هذه الحقيقة. قال النبي صلى الله عليه وسلم، والحديث في صحيح الإمام مسلم: ما من كل الماء يكون الولد، فقط جزء من ذاك الخاص بالرجل مع ذاك الخاص بالمرأة، ومنهما يبدأ الجنين في التخلق. سيبدأ الجنين في التخلق، وليس أن جنينا قزما مختبئ في ماء الرجل كما كان تصور أبو الطب في ذاك الوقت جيلن. ففكرة هذا الجنين القزم بريفورميشن، هذه الفكرة التي كانت سائدة أثبت القرآن خرافتها. فالجنين يتخلق من نطفة أمشاج، ثم بعدها يدخل في مراحل خلق مختلفة. قال ربنا سبحانه: يخلقكم في بطون أمهاتكم خلقا من بعد خلق، نطفة ثم علقة ثم مضغة، وبعدها تظهر الأعضاء، وهكذا. أيضا فكرة أن ماء الرجل يخثر دم الحيض عند أرسطو، هذه الفكرة أثبت الإسلام أنها خرافة. قال ابن حجر رحمه الله: وزعم أهل التشريح أن المني يقوم بعقد دم الحيض، وأحاديث الباب تبطل ذلك. والقرطبي قال في تفسيره: زعموا أن الجنين يتكون من ماء الرجل وحده، والصحيح أن الخلق يكون من ماء الرجل والمرأة، لقوله تعالى: إنا خلقنا الإنسان من نطفة أمشاج، فإنها نص لا يحتمل التأويل. هذا كلام القرطبي. فالقرآن الكريم يقدم خطابا غير مسبوق، وهذا الخطاب أصبح اليوم أحد بديهيات الطب المعاصر. ونسينا الزمن الذي نزل فيه هذا الكلام، نسينا ثقافة ذاك العصر. ولو نظرنا في هذه الثقافة لقطعنا بأن هذا القرآن وحي إلهي. القرآن يقرر أن جزءا يسيرا من ماء الرجل وذاك الخاص بالمرأة يبدأان في تكوين الجنين. أول مرحلة جنينية هي النطفة. هذه النطفة تتحول بعد ذلك إلى علقة، ثم خلقنا النطفة علقة. العلقة، ما معنى العلقة؟ هذا لفظ قرآني عجيب، مبهر، مميز، مدهش. العلقة هي كائن صغير يعلق بالجلد ويمتص منه الدم. ويأتي الوصف القرآني المدهش لهذه المرحلة الجنينية بأنها مرحلة العلقة. لنكتشف اليوم أن الجنين في هذه المرحلة
يطابق مطابقة تامة الشكل الخارجي للعلقة، وأيضا يطابق العلقة من حيث الوظيفة، فالجنين يعلق بالرحم حتى يمتص منه الدم الغذاء. ولاحظوا هنا ليس هناك أي وجود لدم الحيض ولا للجنين القزم الذي سيكبر مع الوقت. لم يذكر القرآن شيئا من هذه الخرافات المنتشرة في عصره. بعد العلقة يتحول الجنين للمرحلة التالية، مرحلة المضغة، ثم خلقنا النطفة علقة، فخلقنا العلقة مضغة. ما هذا التوصيف القرآني الجديد لهذه المرحلة الجنينية، مرحلة المضغة؟ بعد مرحلة العلقة يتحول الجنين بالفعل إلى شيء يشبه قطعة لحم ممضوغة، يكون أكبر حجما من مرحلة العلقة، تظهر فيه أنسجة كالطعام الممضوغ، ويحمل الجنين في هذه المرحلة ما يشبه آثار أسنان. نعم، آثار الأسنان التي تكون في أي لقمة. يكون الجنين عند هذه المرحلة بنفس هذا الشكل، لقمة طعام ممضوغة بها آثار أسنان بالضبط، وكأنه أثر انحناء الأسنان في اللقمة. هل ينكر هذه الدقة إلا مكابر؟ لماذا لم ينقل القرآن شيئا من خرافات ذاك العصر؟ وما أكثر هذه الخرافات. يقول مثلا أرسطو وجيلن يقولان أن الجنين الذكر يكون على يمين الرحم بينما الأنثى على يسار الرحم. لماذا لم ينقل فكرة أن النصف العلوي من الجنين يظهر أولا ثم النصف السفلي، وهذا كلام أرسطو؟ لماذا لم ينقل فكرة أن الذكر يأتي من الخصية اليمنى بينما الأنثى تأتي من الخصية اليسرى؟ وهذه القضية كان يدعمها جيلن وأبوقراط بشدة، وكان لها انتشار في العالم وظلت سائدة حتى قرون مضت. لماذا لم ينقل القرآن فكرة أن المني هو دم أبيض كما تخيل جيلن؟ القرآن الكريم لم يوافق خرافة واحدة من الخرافات المنتشرة في عصره. لماذا بقي معصوما؟ لماذا تفرد بحقائق لم يعرفها العلم إلا مؤخرا؟